السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكونومي مونيتير دو سيمستر 3 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزام دو سيسيون أوردينير 2019-2020. هذا غيكون الإبيزود رقم واحد ديال الكوريكسيون ديال الأستاذ مسيو هاشمي علوي حسن. دونك هاد ليكزامان لي غيكون سو فورم دو كي سي ام لي فيه 25 كيستيون، فيه دي كيستيون تيوريك انسي دي كيستيون براتيك. المهم غادي يكون الابيزود الاول غنقسمو على جوج ديال لي بارتي. بارتي ان نجاوب فيه على 14 كيستيون، غيبقى 11 كيستيون ولا 12 كيستيون نخليهم حتى البارتي الثاني ان شاء الله. دونك السؤال الاول، لا موني فيديسيير اون طون كو مويان de paiement définitif et ultime jouit d'un pouvoir libératoire. Donc, on a la bonne réponse, yes, c'est. Et là, je fais tout le cours de le prof. La monnaie fiduciaire limitée selon la valeur faciale de chaque pièce métallique. Pour la réponse A, relax. Il y a une la monnaie métallique il y a un pouvoir limité. Par contre, Anna, le billet de banque a un pouvoir illimité. Normalement, illimité pour les billets, illimité pour les pièces métalliques. D'accord? Qui s'étend au-delà du territoire de ce souveraineté de l'État. La blague, il y aura la monnaie fiduciaire. راه كتكون غير هذاك يعني راه قال لك انا سيتو يعني كتمشي ما بعد لو تيريتوار ايكونوميك لو سوفرانيتي. يعني مثلا الدرهم ديال المغرب راه كيكون غير في لو تيريتوار ديال المغرب، هو فاش كتكون سوفرانيتي ديالو. يعني هادي خطا. كيستيون جوج، لو ماروك او ماروك لو كور ليغال اي اتريبيي دو لا موني فيديسيير ميز ان سيركيلاسيون دونك بار ديكري دو شيف دو غوفرنمون sur proposition du ministre de l'économie et des finances. Donc j'ai dit wa a raha tchoufou le cours ديال البروف غتلقاو راه هادي هي الطريقه. حيت دابا بالنسبه لا موني فيديسير mise en circulation باش نديرو لها لاتريبيسيون ديالها خاصنا واحد لو ديكري كيجي من لو شيف دو غوفرنمون من رئيس الحكومه وكيكون هاد لو ديكري par proposition ديال المينيستر دو ليكونومي اي دو فينونس وزير الاقتصاد والماليه. شوفوا كيسيون نيميرو 3، لا ميز اون سيركيلاسيون دي نوفيل سيري دو بيي دو بانك سو في. هنا لا بون ريبونس هي هاد دي، حيت لا ميز اون سيركيلاسيون دي نوفيل سيري دو بيي دو بانك كتكون سويت ان ديسيزيون دو كونسي دو لا بانك سنترال. الكونسي دو لا بانك سنترال هو اللي كيتاخد هاد القرار ديال لا ميز اون سيركيلاسيون دي نوفيل سيري دو بيي دو بانك اي كي اون ديفيني لي كاركتيريستيك تكنيك. جاو صح هو دي هادشي راه باين. كيستيون رقم 4، لا موني سكريبتورال اي كونستيتوي بار لا موني سكريبتورال اي كونستيتوي بار لا سوم دي سولد كريديتور دي ديبو افي اوفير سير لي ليفري دي بانك de la banque centrale et trésor. Et c'est la monnaie scripturale. Voilà la somme des soldes créditeurs des dépôts à vie. Des dépôts à vie envers sur les livrets de banque de la banque centrale et de trésor. Question comme ça. La carte du débit est utilisée en tant que... La carte du débit... C'est un moyen de retrait de la monnaie scripturale auprès des guichets automatiques bancaires. La carte liquide dans la carte bancaire. C'est un moyen de retrait. Donc, on a déjà observé. Question 1. Un virement externe est conditionné. Je vous le cours de l'Ustad. Je vais vous dire comme les virements externes ou les virements internes. Vous voulez voir ce nom? Un virement externe est conditionné par quoi? Et conditionné, j'ai observé, un règlement interbancaire via les comptes centraux de règlement ouvert par les banques chez la banque centrale. Donc, là, c'est le cours d'IAL. Question 7. Le taux d'intérêt nominal de court terme affiche une structure par risque qui reflète.
في الكور ديال البروف، الا قريتو الكور ديال البروف غتلقاو الجواب هو ا، يعني ان لو طو دانتيغي نومينال دو كور تيرم عنده واحد لا ستريكتور دو ريسك. فين كيتجلى هاد لو ستريكتور دو ريسك؟ كيتجلى في لو طو دانفلاسيون انتيسيبي، يعني داك لو طو دانفلاسيون اللي ممكن انه احد انتيسيبا، يعني ممكن انه نتوقعو à la date de maturité, en plus de prime de risque. Les primes de risque, inversement liées à la probabilité de remboursement. Regardez comment on a formulé la question. Question 8. Conformément à la théorie du stricteur par terme, le taux d'intérêt de long terme est égal. Rakinf le cours d'IALO est égal à la moyenne pondérée de taux d'intérêt futur anticipé plus une prime de terme. C'est un peu. Rakinf le cours d'IALO est le job. Question de suite. Les dépôts sur livret. Le dépôt sur livret, j'ai observé, ou B. Le dépôt sur livret, c'est le compte d'épargne, c'est un dépôt à vie rémunérée. C'est un dépôt à rémunération. Mais qui a un carnet sur compte sur épargne ou la carnet de l'épargne, qui a un rémunération, qui a un les intérêts. En ce sont ce qu'ils peuvent faire l'objet à tout moment et sont obligations de prévoir de retirer au versement. Il faut de retirer ou de verser le flux qui m'a brisé. D'accord. Moi, je suis arrivé. Je double exercice. Double exercice numéro 1. Donc, de question 10 à question 12. Un dépôt sur les vrais est constitué. Moi, je vais vous donner les exercices d'hier. Je vais vous donner le cours d'hier. Dépôt sur les vrais. Les dépôts à terme. Les bons de caisse ou dans les certificats du dépôt. Tout le monde fait un peu de l'écom qui va se faire les intérêts. Moi, je vais vous dire que c'est une relation qui est très bien. D'accord. Moi, un dépôt sur les vrais est constitué par l'agent ou le client d'une banque. Un dépôt sur les vrais, le compte d'épargne. Dans le versement comme ça. Le versement le donc qui dire واحد versement l'ول ديال versement de 6000 درهم قال لك لا دات ديالو ا 17/7/2019 aussi dire versement de 1000 درهم a 29/9/2019 et enfin retirer يعني خرج 3000 درهم à 22/2019. Sous elle ou la date de valeur des opérations effectuées sont respectivement. D'abord, qui va se créer les banques n'est pas les dépôts sur les vrais. D'abord, il est qu'un versement. Il est qu'un versement qui est d'où le premier jour d'elle la quinzaine suivante. Il a qu'un versement. Qui est le premier jour de la quinzaine suivante. Amma il a qu'un retrait qui est le premier jour de même quinzaine. Il y a une médecine là pour dire versement de 6000 dirhams. Donc il y a un versement. Il y a qu'un le premier jour de quinzaine suivante. Il y a une quinzaine suivante qui est d'abord pour la charte. Fait deux quinzaines. Pour la charte, d'abord, il y a qu'on fait deux quinzaines. Il y a une quinzaine l'oula, min 1, tel 15. Ou la quinzaine tania, min 16, tel par exemple 30 ou la 31, ça va charte. D'accord? C'est la première quinzaine, deuxième quinzaine. D'accord? Pour la charte, fait deux quinzaines. Les banques qui ont 15 jours, quinzaine. Donc, il y a qu'un versement, la date. 10 valeurs des opérations effectuées, à tchoun le premier jour de quinzaine suivante. Donc, il y a maintenant 17 fchar 7. Donc, 17 fchar 7, il y a la quinzaine. 17 fchar 7. 17 fchar 7. Il y a la quinzaine. Donc, 17 fchar 7. La quinzaine suivante, il y a 17 fchar 7. La quinzaine suivante, le 1, 8, tel. Le 15-8, il y a ni chna ou qu'on a reçu le premier jour de 15 suivante. Chna ou le 15 suivante dit elle a dit ouais le 1-8-2019. C'est ça, premier jour. Il y a la même chose.
le 29-9. Le 29-9, le 29 راه داخله في الكانزين ديال من 15 حتى ل 30 شهر تسعود. دونك الكانزين سويفونت هو من 1/10 حتى ل 15/10 كناخذوا لو بروميير جو ديال الكانزين سويفونت، يعني ناخذوا لو 1/10/2019. هادو بوغ فيرسيون حيت هادو بجوج اون فيرسيون. اما الى كان روتري، لو روتري كناخذوا بروميير جو دو ميم كانزين. دابا هاد لو روتري كاين في 20 في شهر 12، وشنو هو الكانزين ديال هاد 20 في شهر 12؟ حيت 20 في نهار 12 راه كتكون بين 16 و 31، هذا راه روتري. روتري يعني كناخذوا لو بروميير جور دو ميم كانزين، ماشي كانزين سويفونت، يعني ناخذوا لو 16/12/2019. هادو هما لي دات ديال لا فالور دي زوبيراسيون. دونك نشوف واش كاينه باغمي لي ريبونس. Non, ma kinesh parmi les réponses. Donc, aucune réponse. On a les réponses, on a hâte. D'accord? Chauffe aux questions numéro 11. Le solde créditeur des dépôts sur les vrais au 30 septembre 2019 s'élève. D'abord, qui va-je connaître ce beau? Le solde créditeur. Le solde créditeur des dépôts sur les vrais. Donc le solde créditeur dit que c'est vrai, il a dit que c'est la valeur finale. La valeur finale dit dépôt sur les vrais. Je ne sais pas si la valeur finale. Il y a le versement plus l'intérêt de dépôt sur les vrais. Elle a 4. Elle a 4. Il y a maintenant 4 dit les trimestres de l'année. كنخدموا بالتريمستر اللي هذاك لو طو دانتيغي اللي ديزانتيغي ديال لي بونك هادشي اللي كتعرفوا كيخدموا بالتريمستر، يعني شاك تريمستر كيحسبوا لك لانتيغي ديالك. تريمستر 4 تريمستر فوا الفيرسومون فوا لا ديوري لا ديوري لا ديوري. دونك الفالور فينال ديال ديبو sur les vrais, le versement, on a dit quoi? Qu'est-ce qu'on a dit là? Le solde créditeur des dépôts sur les vrais au 30 septembre. 30 septembre. 30 septembre. Mais il y a, chauffe, 30 septembre, il y a le versement, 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 il y a le indice. يعني لو 30 سبتمبر كان عندنا غير فيرسومون واحد، هذا هو كان المونطو اللي كان في الديبو سيغ لي فغي. ديبو سيغ لي فغي كان فيه 6000 درهم. هاد 1000 درهم واخا يقول لي شي واحد علاش هادي دخلت 29 تسعود؟ لا، حيت لا دا دي زوبيراسيون ديال هاد الفيرسومون ديال 1000 درهم ما تسجلهاش حتى لو انديس، يعني ما داخلاش. حيت قال لك هو لو 30 سبتمبر. دونك شنو ناخدو؟ ناخدو غير 6000 درهم سولمون. دونك 6000 درهم زائد. المهم هذا ليكزام راه ديال العام فات، هذا ليكزام راه ديال العام فات. العام فات كان الاستاذ كيخدم هاد لوطو، هاد لوطو دو ديبو سيغ لي فغي كان 1.84%، ولكن انا شفت الكور ديالو ديال هاد العام. الا لاحظتو مزيان دخلتو لا بارتي ديال لي ديبو سيغ لي فغي غتلقاو انه دار ليكم لوطو ديال ديبو سيغ لي فغي هو 1.74%. هادشي اللي شفتو في الكور ديال الاستاذ. انا غير كنخدم الكور ديال الاستاذ هاد العام داير هكا، ولكن هاد راه ديال العام فايت. المهم نتوما تاكدوا ادخلوا الكور ديال الاستاذ وقلبوا على هاد السوق غتلقاو دار ليكم 1.74% بالنسبه لهذا. اما هذا العام فايت راه كنخدمين بهاد الكور هاد لوطو، يعني هذا نخدم به بهاد لوطو زائد 1.84% مقسوم على 4 فوا لو فيرسومون اللي هو 6000 فوا غنديرو هنا لا ديوغي 4 على 6 لا ديوغي كنديرو 4 على 6. علاش 4 على 6؟ لان عندنا 4 ديال لي كانزين. غنشرح ليكم داكشي مزيان باش تفهموا. المهم انا ديما كنقسمو على 6، كنديرو نومبغ دي كانزين مقسوم على 6. علاش مقسوم على 6؟ حيت اصلا هذا راه كونسيرن تريمستر، حيت هاد الفالور فينال كتخص بتريمستر، وكنعرفو ان في التريمستر في شاك تري في التريمستر فواحد التريمستر كاين 6 ديال الكانزين. داكوغ
حيت كل شهر شاك موا فيه جوج ديال لي كانزين، دونك تريمستر فيها 3 موا، دونك 3 في 6 هي 6. داكشي علاش كنديرو حنا نومبغ دو كانزين ديال الفيرسومون على 6، ديما كنقسمو على 6. دابا هاد الربعه كيفاش جبدناها؟ حنا دابا لي كانزين تيكونوا بحال هكذا، من شهر 1 و 2 و 3 4 و 5 و 6 7 و 8 و 9 هادو كانزين 7 و 8 و 9 داكوغ. لي كانز لي تريميستر اللي كنخدمو بيهم، دونك عندنا التريميستر الاول 1 و 2 و 3 3 شهور، التريميستر الثاني 4 5 6، التريميستر الثالث 7 8 9. دونك الا كتلاحظوا ان هاد لو سولد فينال راه كونسيرن لو تريميستر الثالث، يعني هذا راه كونسيرن لو موا 7 لو موا 8 و لو موا 9، حيت راه حيت 30 سبتمبر، يعني في 30 سبتمبر راه كنحسبوا لو سولد فينال ديال هاد السيمي هاد التريميستر هادي اللي فيها 3 موا. داكوغ، لاحظوا مزيان امتى كانت لا دات ديال الفيرسومون؟ لا دات ديال الفيرسومون ماشي هادي، هو لو 1 8، لو 1 8 كنحسبو من لو 1 8، يعني شهر 7 ما غاديش تحسب، يعني هاد الفيرسومون الوقت اللي دخلت البنكة راه غيتحسب دوزات شهر 8 كلو ودوزات شهر 9 كلو. شهر 8 في جوج ديال لي كانزين، وشهر 9 في جوج تاهو ديال لي كانزين، يعني جوج زائد جوج هي 4، يعني ان هاد الفيرسومون دوز عندنا لا ديوري لي دوز 4 لي كانزين، حيت هو دخل في 1 8. كنشوفو لا دات دوبيراسيون ماشي لا دات ديال الفالور، هادي لو 1 8 ماشي هاد لا دات لي درنا الفيرسومون، هو دخل في لو 1 8، يعني من لو 1 8 حتى لو 39، يعني 4 لي كانزين دوزنا شهرين، دونك 4 على 6 ونحسبو لا فالور فينال ديال لي ديبو سور لي فغي شحال كتساوي. دونك خرج لينا 6018.4، عفوا 6018.4، هذا هو لو سولد كرييتور دي ديبو 6018.4. دونك 6018.4 ما كاين، يعني اوكين ريبونس. شوفوا السؤال رقم 12، دابا غنحسبوا نفس داكشي ولكن في التريمستر اللي جاي من بعد، يعني في لو 31 ديسمبر، في التريمستر ديال 31 ديسمبر. داكو طول بال التريمستر ديال، يعني هذا راه داخل فيها المشكل، هنا غيكون داخل عندنا تريمستر افون ديال 700 9 والتريمستر ديال 700. دونك هنا كنخدموا بواحد العلاقه راه دار عليكم الاستاذ في الكور. دونك لا فالور فينال ديال ديبو سيغ لي فغي ولكن في لو 31. دونك كناخدو هاد العلاقة، حيت ديجا كان عندنا، حيت دابا المشكلة شنو عندنا؟ عندنا فيرسومون غوتخي، يعني هاد الفيرسومون هاد الغوتخي تاهما يدخلو في الكالكيل. دونك كيفاش كنديرو؟ كنشدو هيا فيرسومون لي فيرسومون كلهم ناقص لي غوتخي فوا عفوا بليس ماشي فوا بليس لانتيغي ديال ديبو لي فغي سيغ لي فغي 4 فوا الفيرسومون فوا لا ديوري ديال الفيرسومون، يعني ديوري ديالو ديال الفيرسومون ناقص لو غوتخي فوا ديوري ديال لو غوتخي. وهذه الطريقه باش كنخدمو. داكوغ، بالنسبه لهاد الفيرسومون، يعني هاد الفيرسومون هذا راه ما غاديش ناخدو 6000 زائد 1000، حيت راه قلنا لو 30، حيت قال لك دابا في الكيستيون لو 30 هي 12، يعني لو 30 هي 12، يعني هاد لي زوبيراسيون بثلاثة هم داخلين، يعني الفيرسومون كلشي لي فيرسومون. ولكن هاد لا فالو دابا هاد لو سولد لا فالور هاد لا فالور فينال ديال
troisième trimestre ديال 3 اللي هي لقينا فيها 6018.4 راه هي كتعتبر لو فيرسومون، يعني كنزيدو لها هذا، يعني ماشي نشد 6000 زائد 1000 زائد لي زانتيري اللي ربحت في التريمستر الثالثة. شحال ديال لي زانتيري ربحنا في التريمستر الثالثة؟ هو 18.4. دونك يعني الفيرسومون غادي يكون بحال هكذا، يعني نشدو لا فالور فينال ديال ديبو سوغ لي فغي، الفيرسومون غادي يكون هذا، هاد الفيرسومون غادي تكون 7018.4. كيفاش تحسب هاد الفيرسومون؟ شدينا الفالور فينال ديال التريمستر الفايته، كناخذو الفالور فينال ديال التريمستر الفايته، ما كناخذوش لي فيرسومون اللي قبل. الا كانوا مثلا دي فيرسومون قبل التريمستر ديال شهر 9 نحسب الفالور فينال ديالها، يعني بلا ما ناخذ دوك لي فيرسومون كلشي ديالها، كناخذ غير فالور فينال اللي هي 6018.4، كنزيد ليها الفيرسومون ديال حيت كاين واحد الفيرسومون في التريمستر ديال شهر 12 اللي هي ديال 1000، هادي راه ديال شهر 10، حيت هادي هاد ديال 1000 راه داخله في التريمستر ديال 10 11 12، غندخل معاهم في الكالكول داكوغ. غنقصو منها لو غوتخي، عندي غير غوتخي واحد اللي هو ديال 3000 درهم، كانت في التريمستر ديال 3000 درهم، زائد لو طون دانتيغي ديما كنخدمو 1.84% مقسوم على 4 فوا لو فيرسومون راه كناخد هادي لي درت 7018.4 حيت دابا تناخد بالاعتبار فوا اش هاد لو فيرسومون ديال شحال من تريمستر تنقسمو على 6 كنقسمو على 6 هادي ديال 3 ديال التريمستر كلها هنا 6 على 6 حيت قلنا هاد 6 ديما كدار كنديرو نومبغ ديال لي كانزين وهاد لا ديوغي هو اش نومبغ دو كانزين كنقسم على 6 هاكوغ ديما لا ديوغي هاكا كتحط نومبغ دي كانزين شحال من كانزين شوفو مزيان هاد الفيرسومون القديمة كان عندنا دونك بدينا حنا شوفو مزيان باش تفهمو مزيان دابا فلو 39 كانت عندنا واحد الفالور فينال كتساوي ديال ديبو سيغ لي فغي كتساوي 6018.4 هادي راه كتعتبر فيرسومون داكوغ بدينا التريمستر الجديدة التريمستر لي سويفونت كتبدا من 1/10 جيسكا لو 31/12 داكوغ هاد الفالور يعني في لو 1/1 بدينا واحد الفيرسومون فينال اللي هي 6018.4 زدنا ليها واحد الفيرسومو ديال 1000 يعني في لو 1 في اول نهار ولات عندي 7018.4 دابا شحال دوزت عندي هاد الفيرسومو راه دوزت عندي 3 شهور بالحساب راه من لو 1 دي 6 لو 31/12 كانت عندي هاد الفيرسومو في الكونت كان عندي هاد المونطون في الكونت ديالي هاد المونطون هذا حنا كنهضروا على الفيرسومو يعني في الفيرسومو اللي درت داكوغ يعني غناخدو اش غناخدو 6 ديال لي كانزين حيت شهر 10 11 12 6 ديال لي كانزين داكشي اللي زدنا 6 على 6 ناقص لو غوتخي هو 3000 فوا لا دوغي على 6 لو غوتخي امتى كان لو غوتخي كان في 20 في شهر 12 شوفوا انا ما كنشوفوش 20 في 12 كنشوفو لا دات ديال لانسكريبسيون ديالو ديال لوبيراسيون 16 شهر 12 يعني دخل في 16 شهر 12 ولا دات اللي كنحسبوا فيها الاخيره هي 31 شهر 12 يعني دوز عندي غير 15 يوم وحده صافي في الكونت هاد الغوتخي 15 يوم باش بدات الغوتخي يعني اون سول كانزين عندك شي غنديرو واحد ونحسبوا فالور فينال ديال ديبو سور لي فغي اخرج ليا ب 1000 48.38 4048.34 ها هي ريبونس دي داكوغ نمشيو دابا ليكزيرسيس نيميرو جوج حيت عندي ليكم غير باش نسالي ما باش نطول ليكم ايكزيرسيس نيميرو جوج تا هو تحاولو تفهمو مزيان دونك
un dépôt à terme, on a quand même un dépôt à terme de 6 mois et constitue le 1/7/2019 par virement de 50 000 dirhams le 15 septembre 2019. Une demande d'avance sur dépôt est formulée portant sur un montant de 20 000 dirhams. Sur le wall, tenant compte au taux créditeur en vigueur à la date initiale des dépôts à terme, le taux débiteur appliqué à l'avance des dépôts est. L'auto DL l'auto débiteur DL DL dépôt à terme DL les dépôts en terme DL moi je dis l'auto d'intérêt DL le taux d'intérêt les débiteurs DL avance de dépôt hein, taux d'intérêt le taux débiteur le taux débiteur DL avance sur dépôt je me dis ça oui ouais le taux d'intérêt DL dépôt à terme c'est juste une mille redire les confus le code il y a ni le taux hein, ouais juste face à la 87% زائد 2% هذه راه غير هذا كيستيون دو كور هذا صافي راه كاين في الكور هكا كنديرو كنشدو 2.87% زائد 2% هو 4.87% واه طبق هكا كيتحسب شوفو دابا كيستيون 14 لو سولد فينال دو ديبو ا تيرم سيليف سولد فينال ديال ديبو ا تيرم هاي العلاقه سولد فينال ديال ديبو ا تيرم Le solde final d'un dépôt à terme. Valeur finale d'un dépôt à terme. Je ne vais pas rater les confus le cours. Il y a dépôt à terme. Montant d'un dépôt à terme. Fois l'intérêt d'un dépôt à terme. Taux d'intérêt d'un dépôt à terme. Fois. Nombre de jours, là, 365, n'empêche l'avance, et la gagne avance. Avance, dépôt à terme, fois, ou zaid, l'intérêt, débiteur, intérêt, débiteur, dial, avance, le dépôt, fois nombre de jours voilà 365 donc valeur finale il y a le dépôt à terme donc dépôt à terme là a tenu fait 50 000 t'as un dépôt il y a 6 mois de 50 000 ah ouais 50 000 dirhams fois 1 زائد l'intérêt du dépôt à terme معروف هو جوج فاصلة 87% جوج 87% مضروبة في اش مضروبة في النومبر دو جور على 365 يوم كيفاش كنحسب النومبر دو جور النومبر دو جور دابا هاد ديبو اترم ديال 6 موا يعني غادي نبلوكي الفلوس ديالي المدة ديال 6 شهور لا دات امتى بادية بادية من لو 1/7 حتى لاخر العام le 31 12 يعني المدة ديال 6 mois حسبوها شهر 3 شهر 7 فيه 31 شهر 8 31 شهر 9 30 شهر 10 31 شهر 11 30 وشهر 12 31 عطيكم 184 جور صافي هي هادي كتكتبوها 184 جور ناقص هنا لافونس لافونس سير ديبو ديال 2000 كيدرنا واحد لافونس فوا واحد زائد هاد لانتيغي ديال لافونس سيغ ديبو 4.87% فوا لو نومبر دو جور بالنسبة لو نومبر دو جور نفس الشيء من لا دات فاش درنا فيها هاد لافونس حتى لخر العام يعني من لو 15 9 حتى لو 31 12 حسبوا شحال يعني
شهر 9 و 15 يوم زائد 31 ديال 10 30 ديال 11 31 ديال 12 عطيتكم تقريبا 107 عطيتكم 107 جول فوا 107 على 365 نحسبوها شحال كتساوي فالور فينال ديال ديبو ا تيرم غتخرج لكم 30437.86 هادشي اللي غتخرج لكم في لافالور ها هي 30437.86 هو بي داكوغ السؤال رقم 15 سيت ان كيسيون دو كور دون سو كا لي زانتيغي كريديتور سون سيبيريور اوز انتيغي ديبيتور انفيريور اوز انتيغي ديبيتور دونك هنا الجواب الصحيح هو ا راه لي زانتيغي ديبيتور راه لي زانتيغي كريديتور اكبر من لي زانتيغي ديبيتور اصلا هادي راه كاينه كاع في الكور غتلقاوها في الكور ديال البروف داكوغ لي زانتيغي كريديتور سون سيبيريور اوز انتيغي ديبيتور بالنسبه les autres questions exercice 3 exercice 4 ou des questions théoriques rendez la lecon dans la partie suivante حيت ما بغيت نكثر عليكم الفيديو حيت هادشي خصو الوقت شويه دونك جيسبر انكم استفدتوا المهم راه هادشي راه تري سامبل غير قراو الكور ديال الاستاذ مزيان وبالنسبه للبراتيك راه هادشي اللي كيحط في البراتيك يعني هاد لي 4 اوك حيت دابا درنا ديبو سور لي فري كاين اوسي ديبو ا تيرم درنا باقي هاد البون دو كيس وباقي هاد لي سيرتيفيكا دو ديبو دونك او ريفوار السلام عليكم.